صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح البرهان، المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه، تعالى مجده وعظم شانه، خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علما، وبسط له من فائد البلاد ما جرت به في أقداره القسمة. صلى الله عليه. فأرسل إليك وأصرف خلقه وجل بيده رحمة، تلقت إرادة الزلت بخلق هذا العبد المحبوب، فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادات والغيوم. صلى الله عليه. فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان، وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود، فتأثرت بوجود أكناف الوجود، وترزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى خير البرية نذرا إلي، ما أنت إلا كنز العتيق. Yeah.
العتيقة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في علم القصه الواسع تجلى انقضى بالنشر فضل في القريب والساس صلى الله عليه. فله الحمد الذي لا تنصر افراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثره الدردات حيث ابرز من عالم الامكان صوره هذا الانسان صلى الله عليه. هذا الشرف في وجود ثقلان وتندثر اسراره في الأكوان فهو من سر تصلب قلب المنيب إلا من ثواب فضل الله إلى هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالى جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه. قدره بأصل على مقام وتناهى بمجده وتعالى له تدين في ما استلد بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق المقام قد رادفة في شؤونه وكماله السبحان الذي أبرز من أضرة الامتنان ما يجز عن وصفه اللسان ويحر في تعقل مآنه الجنان صلى الله عليه. إذا انتشر منه في علم البطون والظهور ما من وجود خلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في ذكر الحكيم بشاره.